كاين لحظة في حياة أي إنسان، لحظة صامتة ما فيها لا تصفيق لا جمهور، غير أنت وقرار. الناس كيتسناو الحماس باش يبداو، ولكن الحقيقة الحماس كيجي من بعد ما تبدا، ماشي قبل. كتقول منين نحس براسي مستعد غادي نتحرك، ولكن واش عارف شنو السر؟ ما عمرك غتحس مستعد 100%. ذاك الاحساس ديال انا واجد غالبا كيكون وهم. التغيير كيوقع في ذاك اللحظة اللي كتقرر فيها تقول كفى من التأجيل، كفى من الاعتذار، كفى من لعب دور الضحية. الناس اللي تبدلت حياتهم ما كانوش أذكى وما كانوش أغنى، كان عندهم غير حاجة واحدة، قرار واضح، قرار أنهم ما يرجعوش لنسختهم القديمة. راه ماشي خاصك تبدل حياتك كاملة في نهار، غير بدل اتجاهك، خطوة صغيرة، عادة واحدة، ساعة تركيز يومي، ولكن ديرها بلا تفاوض مع نفسك، حيث كل مرة كتتنازل على حلمك كتعلم عقلك أنك غادي تعيش أقل من قيمتك. دابا جاوبني بينك وبين راسك، واش غتبقى تتفرج في حياتك كدوز، ولا غتولي أنت اللي كدوزها بالطريقة اللي بغيت؟ راه المستقبل ما كيهبطش فجأة، كيترتب قرار فوق قرار، نهار فوق نهار. واحد النهار غتفيق وغتقول الحمد لله قررت داك النهار. ولا وصلتي حتى لهنا ما تنساش تدفع الفيديو لصحابك.